يلا دابا غادي ندير لك هادشي اللي بغيتي، دابا سخون الحال. المهم السلام عليكم المتابعين ديال العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يا سيدي ربي. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيكه باردة بدون فرن. كاين غادي نحضرها معكم مع الحال سخون دابا، تيبغيو الوليدات شي حاجة باردة، قلت علاش لا غادي نشاركها معكم، واخا كاينه عندي في الفيديوهات. المهم تبعوا المقادير وطريقه التحضير. انا عندي هاد الطبسيل وهاد ال moule، انا صغرته على هاد الحجم هذا، على هاد الطبسيل هذا فيه هاد القدرة هذا ديال اللي بغى يوسعو اللي بغى يصغرو، راه كاين فيه الكبر وفيه الصغر. انا درت غير هاد الحجم هذا. المهم هذا هو ال moule ديالنا باش غنخدمو. هنايا عندي مقادير، عندي الحليب، عندي بسكوي. نتوما غادي تخدموا باي بسكوي بغيتو، اي نوع ديال البسكوي راه تيكون بالشكل والانواع. انا المهم انا كنفضل هذا اللي كان شحال هادي زوين وفيه ناقص شوية من الحلاوة وبنين. هذا كان شحال هادي ومازال خدام. الاخرين شوية فيهم حلاوة بزاف، هذا شوية ناقص على الحلاوة. انا درت 4 ديال شحال عندي هنايا، شحال قطعت 3، هذه الرابعة. عندي شكلاط، عندي هاد ال flan ديال درهم، وعندي هاد ال flan ديال الكراميل، وعندي واحد ال sachet ديال الكاكاو، وعندي طرود الحليب. غادي نبدا، غادي نطحن هاد البسكوي هذا. غادي نطحنوه بعدا هو الاول. غادي نزيد حتى هاد الحبة. انا عندي 4 ساشيات اللي درت، نتوما على حسب القدر ديال ال moule اللي عندكم غتخدموا به. غادي نطحنوه، نتوما تهرسوه باي حاجة بغيتو، راه تهرس كيتواتا. هذا زوين، كان شحال هادي كيربيو به الناس وليدات صغار. غادي نديرو في الاشوار. اللي بغى يطحنو بزاف كيطحنو، اللي ما بغاش يطحنو ما يطحنوش. انا كنفضل انا نطحنوه شوية مزيان، تيجي بحال البودره. ها نتوما كيجي مطحون. دابا غادي نحيد عليه هاد الهشوار باش نقص عليه الروينه. غادي نجيب اللي بغى يزيد عليه كاوكاو الا كان عنده واجد، ولا اللوز، ولا تتكون يكون مطحون منيل كتزيدوه. هنا عندي 5 دراهم ديال الزبدة، الزبدة من النوعية المزيانه، ذوبتها بهاد الكسرونه. هذيك الزبدة ديال الاطلس تتكون زوينة. غادي ندخل هاد الزبدة في هاد البسكوي. المهم غنديرو شي حاجة اللي موجودة في الدار. دابا راه سخون الحال، اللي بغى يدير شي حاجة خصو يتقدى بالعشيه ولا يتقدى بالليل، بحال هكايا الصباح ملي تنوضي بغيتي ديري شي وصفه كتلقايها موجودة. والله العظيم الا تنكرهو نخرجوا على برا. الحال سخون اليوم، الله يلطف بينا وصافي. شوية ديال الزبدة توقات ليا. تعرفوها مزيانه ما فيهاش اللبن، اللي كتكون الزبدة خايبة كتولي غير الماء. صافي دابا ملي خلطتها دخلت هاد الزبدة البسكويت ديالي، غادي نجيب هاد ال moule صافي غادي نقاد الحجم ديالها مزيان. غادي نضغط عليها باش تشد راسها. غادي نجيبو شي كاس ديال حياتي وبقاو تضغطوا عليه. هاد المعلقة هادي ما كتدخلناش مزيان. غنجيب واحد الكاس هانتوما. دابا غادي ندخلها الثلاجة حتى تشد ليا الحجم ديالها ويبرد ليا ديك الزبدة تشد راسها، وعاد نتلاقى معاكم. صافي ملي قديتها دابا مزيان غادي ندخلها للثلاجه. المهم من بعد ما بردات ليا الكوشة الاولى، هانتوما كما تتشاهدوا عندي هاد الكسرونه. غادي نجيب واحد السطر ديال الحليب، بسم الله. عندي جوج معالق ديال السكر ولا 3 على حسب الحلاوة. عندي جوج sachets ديال ال flan، عندي واحد جوج معالق ديال ال crème pâtissière. انا ما غاديش نخدم نخدمش انا بالنشا، يكون ناقص شوية. هذا فيه المذاق، فيه واحد النكهة زوينة. درت غير معلقه عامرة. غادي نزيد واحد الفلون، دابا غادي نحرك الكل. دابا غادي نحطو فوق البوطه، راكم عارفين. دابا هي كتعقد، غير نحسو بها كتطبخ بحال هكايا عرفوها طايبه. نتوما تحركوا مستمر، ما تحيدوش يديكم، ما تغفلوش عليها. صافي دابا راه طايبه وخترات. صافي غادي نطفي البوطه ديالي. درت فيها واحد شوية ديال الزبدة، انا غادي نحرك. تبارك الله عليك الوالدة. هانتوما الكيكه ديالي هي بردات. كنقادوها على هذا الشكل، كنخليوها تبرد واحد شوية عاد كندخلوها للثلاجه. هنايا عندي نص لتر د الحليب، غادي نضيف عليه 2 معالق ديال السكر، عندي واحد ال sachet ديال الكاكاو، نشوف باش نقدروا نقص. عندي هذا فلون ديال الشكلاط، عندي واحد 4 القطع ديال الشكلاط غنخليهم حتى من بعد. عندي واحد المعلقة عامرة ديال ال crème pâtissière، غادي نخلط الكل كما قلت لكم فوق البوطه حتى تعقد ونتلاقى معاها. غادي نزيد عليها هاد القطع ديال الشكلاط، نحرك هي. هي طيبة. ملي كدير هاد البقع هادو ملي ذوبنا هاد الشكلاط بردت ليا الكوشة الاولى. هانتوما بسم الله، هي شدات راسها بردات. غادي نكب على صافي. راه دغيا كتشد راسها. غادي نقدها واحد شوية بحال هكا ونخليها تتبرد حتى هي. من بعد ما ساليت كيكة ديالي باردة، دابا الله حكينا ديك المواعن نتوما غير ديال الكوزينة، حكيناهم كيجيو على هذا الشكل. هانتوما والله الا الصابون البلدي كيقولك شي وحدين لا واه غير خمارة لا واه هادي، والله ما حكيتي بيديك لا تيشعلوا. هانتوما المواعن الصابون البلدي وجيكس ورا ما عندك، ودابا على عندك شي كتاف عري عليهم. شوفي هانتوما بريقة قهوة، هادو خلاص دوك البريريدات اللي كنديرو فيهم اتاي دائما. هانتوما شوفوا تبارك الله كيشعلوها، تقولك شي وحده ديري فيها غير الخماره ولا ديري فيها جافيل ولا ديري فيها هذاك، غير الكذوب وغير الخرايف، وغير اللي بغات دوز الفيديو تتقول لك هذه ما هذه. والله ما حكيتي شي حاجة وعريتي على كتافك لا زيانت. الكذوب غير كذوب، الصح راه الصح. صابون البلدي ورجيك صوره ما عندك. هانتوما كيجيو تبارك الله تيبريو. هادو غير اللي كنشقاو فيهم دائما، ما كبار ديال الضياف كاع. ما الكوكوت، هانتوما الكوكوت ديالنا شوف كي دايرة. الكوكوت ديال الطياب كاع هي اللي واخا كنخدمها بزاف، كنطيبو في الطاجين، ولكن حتى الكوكوت راه ملي كتجيبها الوقت كنديرو فيها. الكوكوت ديالنا كتشعل تبارك الله. هانتوما لا درتو ديال التليفون كاين. ايوا كل واحد الله يخلي ليه صحيحته، هادشي ما نقولو. هانتوما دابا سخون الحال تاني. ايوا هذا هو اللي كاين، كنتمنى الفيديو يعجبكم. غندير ال couche الثالثة. دابا هنايا درت نص لتر ديال الحليب، ودرت جوج معالق ديال سنيده، غادي ندير واحد المعلقة ديال ال crème pâtissière، وعندي هنايا ال flan ديال الكراميل ها هو. ما عرفت واش 2 دراهم اللي كيديروا، ما عرفت. كان بعدا شحال هادي كيدير 2 دراهم، دابا ما عرفت واش 2 ولا 1 ولا ما عرفت. غادي نحرك الكل كما شاركت معكم 3 طبقات. كما العادة التحريك مستمر. ملي غادي تعقد لينا غادي نتقل لكم. غادي نردها فوق البوطه. هانتوما بعد ما عقدات ليا غادي نزيد عليها واحد 4 ديال القطع ديال الشوكولاط الابيض. صافي غادي نبقى نستمر نحرك بحال هكا على ما يذوب لنا الشوكولاط. ممكن تزيدي واحد القطعة ديال الزبدة الى عندك، انا ما تبقات لياش داكشي اللي كاين درتو في الكوشات الاولين، جبت غير واحد 4 صغيرة من داك ديال اطلس. صافي هي عقدات، كنقص عليها البوطه مزيان. هانتوما من بعد les couches الثالث، بسم الله، كنخليوها حتى كتشد راسها مزيان. عاد كنعاودوها les couches الثالث، وملي غادي تبرد ان شاء الله غادي نتلاقى معكم في التزيين. صافي تنقدوه واحد شوية بحال هكا، تنخليوه حتى كتبرد وندخلوها للثلاجه. اول حاجة ملي كنجيبو الكيك ديالنا من الثلاجة، كنجيبو واحد الموس اللي كيكون حاد، كنديروه من الجناب بحال هكايا، كندوروه كامل باش الا تلصقات لينا ديك الكيكه ديالنا كنحاولوا نحيدوها غير بسهولة. تنوسعوا المول كما هكا، بسم الله. هانتوما كما تتشوفوا ملي كنوسعوه كنهزوه بحال هكا، كنهزوه بحال هكا، ما كتخسر الحجم ديالها ما حتى شي حاجة، كيجي الحجم ديالها مزيان. هانتوما راه باقا شاده راسها، واخا خدات ليا ما عرفتش واش 2 سوايع ولا هكاك. كتجي يا سلام، طبقات زويونين وحده فوق وحده. المهم التزيين تيبقى على حسب اختيار اش عندك في الدار، اي حاجة توجدت عندك في الدار ديريها. انا درت واحد شوية ديال اللوز كان عندي مهرمش كنديرو في الصفة، وخديت شي حبيبات ديال الكركاع زينت بيهم، وهذه هي الكيكه ديالنا كما كتشوفوا. هانتوما كتجي غير شي حاجة زوينة ديال تحمرة الوجه، ممكن تحطيها في الضيوف ديالك. غادي ندير فيها المهم غادي نقسم لكم واحد شوية، واخا انا بغيتها تبقى ليا الكوتي. غادي يجيو شي ناس بحال وجهكم، نقسمكم واحد شوية باش تشوفوها الشكل النهائي ديالها. هانتوما الحجم ديالها كيجي عالي. الكيكه ديالنا كي كتجي، غادي نجيب هذه ديال الحلوة نهز بها. بسم الله، توكلنا على الله. هانتوما هذه هي الكيكه ديالنا كتجي على هذا الشكل. كنتمنى تعجبكم، واخا قطعتها معاكم غادي نردها، حيت قلت كما قلت لكم يجيو عندي شي ضياف، واخا هكاك ما غاديش نخسر لها الحجم ديالها. هانتوما معليش غادي نردها كما هي، واخا طبعتها واحد شوية ولكن ماشي مشكل. هذه هي الكيكه ديالنا بدون فرن، كنتمنى تعجبكم وشكرا لكم داخل المغرب وخارج ارض الوطن. عجبكم فيديو بارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم، ما تغفلوناش علينا ب les j'aime وال partage، وشكرا لكم ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.